مبرعي عمتا فتحاوي تربحنت روبانايلن زواي متأسسارن كونفرنس تساليتو أتي مرخ زواي متأسسارن أكاداتين زلاغ إلمعاتن بزل مري حساب إنستيتيوت قدات وزاي مس حيل إلكتريك إثيوبيا مس كونراد أندروي ستيفتانك بمتحوار زسنادو أيو منستر قدات وزاي دكتور جيديون تيموتيوس كم زبلوه قرب حيل إلكتريك زواي وهدات أجندا متحوارن نمسخع وسانيو يلوم زواوي متأسسار حيلين هاجرات أفريقيا كلن تناون زلاغ إلمعاتن أمني كورناع كم زغانا بملعل إثيوبيان قرابتا وساني صورين تحداث حيلين مغرب سرح اللو على يلوم إثيوبيا نخينيا سودان جيبوتين حيلي تقرب هلوان بغزالي دما نسوماليا دوب سودان تانزانيا نمغرب أب كيد مخانا تزاريبهم قدب أفريقاوين زغانا عبي قدب الداسة اتحاده مرأيا زواوي متأسسار كمخان دما حبيرهم إثيوبيا ترجم بزلوا ملكع نتزوار أن الأختن لمسخع بزتوفي جام قرعة سمعة بفلاي أب هيدرو باور نجبر إنفستمنت حجرنا بتزوبا مع خل حيلين كتخون أخ إلوايوم عبي قد في الداسة عبي ما فلفلي حيل هيدرو إلكتريك كنتخون نخلن حجرات تزوبا ما سجايوم and is a regional asset for everyone. اتي زوبا بحيل إلكتريك متأسسارو نفتر عدل سراحن زلاغ إلبعتن نمسفيفح وساني مخوانو اتم مينستر تزاريبهم إثيوبيا توقنوم زلا تغبارات نوهدت اتي زوبان حابرا بالتقنان نمرقاقات زلوا قرات ادنت كام زرقي وسيقوم قليطام. Ethiopia is committed to become a reliable source of clean and renewable energy. إثيوبيا نقرورتا التأمامني صروين تحدث حيلين فلفل مخان قرات ايام قدم كبل خبستقلت حيل إلكتريك ناف جيبوتي سودان كينيان يلا أخذ لخوينو ناب تنزانيا صوماليا دوب سودان المسعفة أب خيد تركب إزي خم طبق وهدات حبراوي صعرنا إلون حبراو بالسجنانا جبت ملكت خمس خانة غيرنا نوصد يوم shared destiny and collective prosperity. Minister Mine Energy Engineer Dr. هابتامو إتفاق بوغنم إثيوبيان قرابتي هاجرات حيل إلكتريك تتقامتين مقبر بتخورات أموغان تركب نستفراليا قرابتي هاجرات زت أساسر بركز زبالة كيلومتر زشفن زرقح مسمار إلكتريك موغان دوما كم أبنات العلوم إذا زرقح مسار تلمعات إثيوبيا من السودان جيبوتين كينيا زرخبة اتزوبا بحيلي رح زي كونس هزبي زت أساسر عبي بروجكت مخانون واسيغو مافليتهم. Ethiopia has been giving attention to develop power infrastructures. إثيوبيا نهنصت مسرت لمعات حيلي تمته هبه تسرحلو زصنحتيم እቶም وحدات ንምጥቃስ ብፍላይ ምስ ጉርባብትና ኣብ ዘራኸቡ ቦታታት ልዕሊ 20 ኪሎሜትሮ መስመራት ኤሌክትሪክ ኣብ ኢትዮጵያ ተዘርጊሖም ኣለዉ እዮም እዚ ዓቢ ኢንቨስትመንት እዩ ኣብ ዝርከብ ምስ ጉርባብታ ሃገራት ሱዳን ጅቡቲ ኬንያ ዝተራኸበ እዩ እዚ ድማ ልዕሊ ብመስመር ሓይሊ ኤሌክትሪክ ምትእስሳር ህዝቢ ንህዝቢ እዩ We can't say our blood is interrelated. It's true. Not only through the power, but through our people. وانا دايركتور انستيتيوت قدات وزاي جعفر بدرو أكاتاتي عبيتن زوا متأسسارن قصالنس بزلو ملكع أبا تأماني فلفل حيلي مسارات كخون كم زقبا تزاريبهم بزي مسارات دما عبي قدب الداسة نايوش تعدي حيلن عقمن كم عباي بتوسخي نتي زوا متأسسار مسارات زنبر أيو اتي قدب كاب قلقالوت هيدرو إلكتريك نلعلم خانون تزاريبهم بيهرو ملكت حادنتن قراوي صناعتن مخانو اتم وانا دايركتور تزاريبهم. The GERD is not only enhancing Ethiopia's domestic عبي قد هداس إثيوبيا ناي وش تعدي دحنة حيلي كام معواي بتوسخي زتواددن بمتحوار ناي تزوبا سرعة حيلي نكهلو مسارتان بيرؤيو قد هداس إثيوبيا نقل قالت هيدرو إلكتريك عزو إزجام اللوم همون حبراو فقاد ملكت بيراو حادنات إلون قراو صنعات ببعال خاناي متأمان أرما أرحي كام حسابنيو of resilience, self-reliance and strategic foresight.